امتنعت قريش عن دعوة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وظنوا أنه يغير دين آبائهم، وقالوا: حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. لكن أليست قريش من نسل النبي إسماعيل؟ فكيف رجعوا بعده لعبادة الأوثان؟ وكيف عبد العرب من بعدهم أصنام قوم نوح؟ ومن وضع قوانين الكهانة؟ أول من سكن مكة كانت قبيلة جرهم، وهي يمنية الأصل، وجاورت السيدة هاجر وولدها النبي إسماعيل عليهما السلام بعد أن تفجر بئر زمزم في الوادي، وظهرت استجابة الله لدعاء خليله إبراهيم عليه السلام بعد أن أسكن ذريته بواد غير ذي زرع، فهوت إليهم أفئدة الناس. وكان هؤلاء الناس هم قبيلة جرهم، الذين صاروا بعد ذلك أخوال العرب كلهم، بعد أن تزوج النبي إسماعيل عليه السلام منهم مرتين، وطلق امرأته الأولى بوصية من أبيه إبراهيم، وكانت زوجته الثانية السيدة بنت مضاض ابن عمرو الجرهمي، وهي التي ولدت له أولاده 12، وأكبرهم نابت الذي تولى حكم مكة ورعاية البيت بعد أبيه إسماعيل. لكن لم يدم الحكم لبني إسماعيل، حيث انتقل الحكم بعد موت نابت لقبيلة جرهم، وكان أول من تولى منهم هو مضاض ابن عمرو ابن سعد. اكتملت سيادة قبيلة جرهم على مكة بعد حربهم مع قبيلة قطوراء، وكانت كل قبيلة منهما تسيطر على مدخل لمكة، ويفرضون مقابلاً للدخول للبلد عبر المنطقة التي يحكمونها، غير أن بني جرهم كانت لهم ولاية البيت، ويواليهم بنو إسماعيل. وانتهت الحرب بانتصار قبيلة جرهم، وقتل سيد جرهم مضاض بن عمرو سيد قطوراء، ثم لجأت القبيلتان للصلح وسلموا الأمر لمضاض، فانتهى إليه حكم مكة وولاية البيت. سرت عادة الحكم على قبيلة جرهم أيضاً، وعند وصولهم للجيل الثالث من الحكام كانوا قد استحلوا الأموال المهداة للبيت الحرام، واستأثروا بأغلبها لأنفسهم، وطال الانتهاك إلى حرمة البيت نفسه لا أمواله فقط. كانت وظيفتهم الأساسية هي الحفاظ على قدسية البيت والقيام على شؤونه وشؤون زائريه، لكنهم تخلوا عن الوظيفتين واتجه سعيهم للنفوذ والسيادة والثراء. كانت ولاية البيت قد وصلت لعمرو ابن الحارث ابن مضاض، وكان بنو إسماعيل متفرقين في شبه الجزيرة العربية كلها. وكانت قبيلة خزاعة، وهي من القبائل المهاجرة للكعبة من اليمن، تنزل جوار الحرم، فلما رأوا من جرهم وسادتها التساهل في الحفاظ على حرمة البيت واستحلال أمواله حاربوهم. ولما تأكد لعمرو ابن الحارث سيد جرهم خسارته الحرب، وصدر الأمر بحقه وكل قبيلته بالنفي من مكة، وكان انتقام أخير دفن كنوز قبيلته، ولم يكتفي بمجرد دفن أمواله للحفاظ عليها من أن تسلب، بل كان انتقامه الأساسي أن طمس بئر زمزم، فلم يعرف أحد مكان البئر حتى زمن عبد المطلب جد الرسول، الذي رأى مكان البئر في رؤيا وأعاد حفرها ليسقي منها أهل مكة والحجاج لها. بانتصار خزاعة بدأ عهد جديد لم يقتصر التغيير فيه على اسم القبيلة الحاكمة، بل امتد لتغيير دين الحنيفية كله بظهور عمرو ابن لحي، وهو سيد خزاعة. كان أغنى قومه وأعلاهم مقاماً وأكثرهم إنفاقاً وكرماً على الحجاج القادمين إلى مكة، لذلك لم يجد من يراجعه عندما نشر دينه الجديد. أتى عمرو ابن لحي بصنم هبل من إحدى رحلاته إلى بلاد الشام، حيث وجد أهلها يسجدون لصنم من العقيق الأحمر، ولما سألهم قالوا إنه يجلب لهم المطر والرزق وينصرهم على أعدائهم، فرجع به لقومه يعبدونه ويقدسونه ليقربهم إلى الله. وابتدع عمرو ابن لحي وضع 7 كؤوس عند صنم هبل،
يستعين بها الناس قبل أخذ قرارات السفر أو التجارة أو الزواج، ويظهر لهم ويقول: إما أمرني ربي أو نهاني ربي. استغل عمرو بن لحي قدوم القبائل العربية على مكة لنشر دينه الجديد، ولم يكتف بعبادة هبل فقط، بل بعث مع القبائل الأصنام التي عبدها قوم نوح قديماً: ود وسواع ويغوث ويعوق ونسر. ويروى أنه عرفها بمساعدة شريك له من الجن أوحى إليه بمكان دفن أصنام قوم نوح، وأشار عليه بإرسالها مع قبائل العرب ليعبدوها. استمرت سيطرة خزاعة على مكة ما يقرب 5 قرون، استقر فيها دين عمرو بن لحي بدون استجواب أو مناقشة، وكان آخر من حكم من خزاعة هو حليل ابن حبشية ابن سلول ابن كعب، وكان له ابنة هي حبى التي تزوجت من قصي ابن كلاب، وهو الذي جمع قريش وأسس نظام حكمها، وأعاد ولاية البيت من خزاعة لبني إسماعيل، وهو أبو عبد مناف الجد الرابع للرسول محمد صلى الله عليه وسلم. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، ومشاركتنا آراءكم في التعليقات.